كنت نايم وسقطت الخيمة، نزلت علي، سحبت زحف هيك على بطني، طلعت، طلعوني العالم من هون. هيك على بطني زحفت، طلعوني. والله كنت مت لما طلعوني. وقعت علي كل الخيمة، وقعت علي. 8 من الليل طاوي، يعني ما استجرنا ننام لأنه الخيام كلياتها كبست على الأرض. يعني جبنا دقر دعمات حتى دقرنا الخيام من تحت مشان ما تنزل علينا لأنه عنا أطفال.